اللحظة الحاسمة ما بيناتي أنا والانتحار كانت: لا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما. نقول plutôt اغلب المرضى النفسانيين خموا في الانتحار، اما مش بالضرورة عملوا. est-ce que اغلب المرضى النفسيين في بالهم برواحهم اللي هما مرضى نفسانيين ولا لا؟ ويطلع هو مهبول، يكمل حياته مهبول وما في بالوش. هكا كل dépression في حياتي كان نحبها تجي تعمل حاجة بيا. وأنا ناخذ دي معناها مش معناها رانا نحربشوا زادة، خاطر هذايا وصم آخر. مشيت انت لل psy قلت له انت ايش عندك؟ لا، انا نتعارك انا وياه. الناس كلها تبدا ملمومه وتضحك وتشطح وانت تلقى روحك tu te détaches en fait. اي حد شوفه عمل حاجة واو في الدنيا راهو عنده مس نتاع هبال. معناها نخرج اليوم ب équation معناها جديده، athée est égal à dépressif معناها. يجي حد داخل يقول له اسمع، برا صلي تو ترتاح، ويمشي يصلي ما يرتاح. شنو شو عملنا وجا مليح؟ ولا ينعتوني كال bipolaire الناجح، ال ingénieur، OK، ما يسالش.